فيديو اليوم راح يكون عن الخبر الجديد اللي نزل وهو المورجج الحلال بكل كندا. راح نشوف هل هو هذا الشيء حقيقي لو مجرد حكي وكذب حتى يجذبون الانتخابات وراء المسلمين بالانتخابات واصواتهم، لو هو فعلا حيكون حقيقه وراح تستفاد من المسلمين، وشنو هو اصلا هذا المورجج، يعني لانه مو بس المسلمين، راح يكون كل الناس ممكن تستفاد من هذا المورجج. فخلونا نكون ويانا حتى نعرف شنو هذا المورجج. اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. اليوم راح نعطيكم، صارنا هوايه ما مسويين بودكاست. اليوم راح نعطيكم ماركت ابديت على الشهر اللي فات، او خلينا نقول الشهرين اللي فاتن، وبنفس الوقت راح نعطيكم شنو الماركت ابديت، شنو اللي يصير، الفائده حاليا ايش قد، وهل راح تنزل، هل راح تصعد، والاسعار شنو هي الاسعار حاليا بوينزر، هل بصعود، هل بنزول، هل مستقره. راح نحكي عن كل هاي المواضيع، وراح نحكي عن اهم شغله وهي المورجج الحلال. خلينا نبدي نسأل شوي عن المورجج الحلال وهذا الخبر اللي نزل. يعني الخبر كلش كان فشي قوي، يعني هواي احنا طبعا قاعدين، هواي ناس دزت لي ودزت سارة هماتين دا يسألوهم انه شنو هذا المورجج، يلا خلينا نحصله، خلص خلينا نشتري بيت، لانه هواي اكو يعني خاصة المسلمين، هو المورجج للمسلمين على الاكثر يعني. كانوا ينتظرون هذا الشيء. هواي ناس صراحة احنا نعرفهم شخصيا، يعني ممكن يكونوا اقارب، ممكن يكونوا مجرد كوستمر زبائن عندنا، وقفوا فكرة الشراء نهائيا، خلاص قال لك انا راح ابقى ايجار. واعتقد هاي شغله المورجج الحلال اذا صارت، مو بس المسلمين راح يسووها، اكو هوايه ناس من كل الديانات هماتين راح يتبعوها، لانه اكو بيها هوايه ميزات. شوفوا الفيديو، شوفوا الفيديو النهايه، اكو هوايه ايجابيات وسلبيات. اكو سلبيات، وحتى المورجج حاليا هو بهوايه سلبيات. يمكن هذا المورجج حاليا بسلبيات اكثر من ايجابياته، بس بايجابيات المورجج الحلال. فخلي نطب التفاصيل اكثر على مود اكو طبعا بهوايه انواع همات المورجج الحلال، يعني التفاصيل مالته هي صار مبدئيا. هل هو اصلا صار لو بعده ماكو بس حكي؟ دي يحجون بيه، بس دي يشتغلون عليه بنفس الوقت. بالضبط. يعني اكو احتماليه كبيره انه راح يبدا يطبق يجوز هالسنه، بعد ممكن. ما قالوا اي سنه بالضبط راح يطبق، بس ممكن انه هاي السنه راح يبدون يطبقون المورجج الحلال، لانه دا يشوفون هم بنفس الوقت الدوله مستفاده من هذا الموضوع، لانه دا يشوفون انه اكو هوايه مسلمين وهوايه ناس تخاف تشتري بيت بسبب دا الشيء حاليا خاصه. يعني هم مستغلين فرصه، انا اشوف صراحه انه عندنا وهيك خبر بهيك ماركت، لانه حاليا هوايه ناس خايفه تشتري. فاللندرز اللي هم اللي ينطون فلوس اهل المورجج، البنوك خايفين، يعني مو خايفين، يعني اهل البنوك ما ينطون هوايه، اللي ماكو شرايه هوايه، اكو هوايه ناس خايفه تشتري. وطبعا اكو نظريه ثانيه، نظريه المؤامره يقولون انه يعني هذا مو حقيقي، هو مجرد جاستن ترودو قام يحكي بهذا الموضوع، يعني اللي هو برايم مينستر مال كندا اللي ما يعرفه، دا يحكي حكي حتى يعني شلون يجذب اراء او يجذب اصوات المسلمين، لأن هو فقدها بسبب اللي يصير حاليا، بسبب سياسته اللي قاعدة تمشي. الكنديين كلهم قاموا يكرهوه، المسلمين والعرب والأجانب كلها تكره جاستن ترودو حاليا، فيعني على الأغلب هو أصلا ما راح يفوز يعني. فقام يستعمل كل الأوراق اللي عنده، فممكن تكون واحدة من أوراقه حتى يجذب المسلمين مرة ثانية هي المورجج الحلال. ممكن هيجي، او ممكن حتى بعد اذا مثلا ترودو ما فاز بهاي الانتخابات وطلع وراح يجي شخص ثاني وراه، ممكن انه يستمر بهذا الشيء اللي صار. لانه اني من وجهة نظري ما اشوفها نظرية المؤامرة كلش، يعني اشوفها انه حاليا ماكو شرايه هوايه يشترون، خاصة خلينا نقول المسلمين انه يخافون يشترون. فالدولة تريد تستفاد اكثر، لانه الدولة من تسوي مورجج وتنطي فلوس للعالم وتاخذ فائدة، الدولة بدها تستفاد، والدولة دا تنطي فلوس صح، بس هي بنفس الوقت دا تستفاد، تاخذ فلوس. فالدولة دا تريد تكسب هاي الفئة هماتين، اللي هي فئة الناس المسلمين اللي يخافون يشترون، او يعني يقولون انه حرام نشتري مورجج، انه ندفع به الموضوع بفائدة. فاني اي ثينك انه هم عندهم هيك فكرة، انه يقول لك انا خلينا نستفاد من عندهم هماتين. شوف صار اني وياش، لان هم يعني اذا تحسبيها هي بكل الاحوال هي شيء ايجابي انا اشوفه، لانه حتى وان كانت فد شيء مو حقيقي حاليا، بس طرحها بالاخبار والحكي بيها قدام الناس كليتها طبعا، ووصلوها بهالاسم هذا، والناس قامت كلها عرب واجانب تبحث عن الموضوع، تحاول تتعلم عنه شنو هو، فبس وصلت لهذا الستيج هاي، فهو هذا يعتبر انجاز صراحه يعني. فهذا يعتبر شيء زين. وحاليا ترى هي اكو بعض الشركات اللي يسوي المورجج الحلال اصلا موجوده، مثل شركه منزل وبعض الشركات اللي اصغر وغيرها هماتين يعني موجوده بتورنتو. بس واحده المشاكل اللي موجوده بيها
انه مرات الناس تتخيلهم انه خلاص انه شركه مورجج حلال انه راسا راح تعطوك فلوس بس تنطيهم فلوس، بس هم يعني يكونون كلش دقيقين، يعني مثل حالهم حال المورجج العادي ترى، يعني الانكم والبروسس والتاكيد مال الاوراق والتاكيد على الشغل والتاكيد على كل شيء مثل المورجج العادي وادق حتى هماتين يعني. واعتقد انه هذه الشركه مال البنك مال المنزل يمكن انه ما معروف كلش والعالم ما تسوي وياه هوايه كلش، لانه الموضوع مو راي عام. وهذا يعد عليهم ويتنج ليست منزل، يعني متقدمينك ويتنج ليست انتظار. يعني هو هذا الشيء، يعني يجوز انه الدوله دا تشوف انه يقول لك مثلا ليش ما نسوي البنوك كلها تقوم تنطي مورجج حلال، لانه هم هماتين يعني يستفادون، وهم هماتين بنفس الوقت الدوله انه يقول لك انه احنا نيتنا صافيه اتجاه المسلمين، انه نريد نساعدهم. يعني ليش باقين مأجرين؟ اكو هواي ناس هسه كل سنه يخلص العقد مالتها وتطلع تتبهذل، مع العلم هم حالتهم الامكانيه زين، حالتهم الماديه زينه وعندهم امكانيه انه يشترون ويحطون داون بيمنت حتى يمكن 50%، بس ما يريدون يكملون عليه بالمورجج وبالفائده ويطبون بهاي التفاصيل كليتها، فقاعدين ينتظرون لما يساعدهم كاش. بس طبعا احنا بكندا والمبلغ الكاش مو بسهوله يتحصل يعني صحيح. خاصه 500 600 اذا واحد يدور بيوت راقيه وبمناطق راقيه. فاعتقد انه الدوله هماتين تفكر انه يعني هم يقولون انه احنا نفكر من ناحيه انه المسلمين يريدوا يكونون هم هوم اونرز. واكيد هو طبعا بالمناسبه هو هذا الشيء يعني المورجج الحلال هو اوريدي موجود ببريطانيا بيوكي بعض دول اوروبا وحتى في امريكا، اماكن مكانات موجود بها هذا الشيء، بس طبعا مو مثل الانتشار الكبير. يعني هم حاليا اللي يريدون يسووه انه البنوك الكبيره يعني مثلا تي دي بانك ار بي سي، هاي البنوك الكبيره الموجوده بكندا هي تقوم واحده من الاوبشنات مالتها الخياراتها تكون تنطي هذا الخيار بالضبط. فيعني هم ما راح يخسرون الناس اللي تاخذ مورجج عادي، مجرد حيضيفون فئه كبيره من المجتمع لهذا المورجج هماتين. ممكن ما يكونون بس مسلمين، ممكن يكونون من كل ممكن الديانات. الناس اللي تشوف قيمته وتشوف انه شيء احسن ممكن تاخذ الناس العاديه وممكن هماتين بعدين غير من مسلمين. يكون الموضوع يصير اكثر مده سنه سنتين يقوم يصير اوفرات بيها احسن، تقوم البنوك مثلا نقول تنطي اوفرات اكثر، مثلا البنك هذا ينطي فد اوفر احسن من البنك الاخ، يعني يقوم فد شيء متعارف عليه، وتقوم البنوك تتفنن بهذا الموضوع هماتين وتحاول تنطي جود ديلز للمشترين اللي يجون يشترون. شو مثلا هسه اكو بنوك تنطي فائده اقل من البنوك الثانيه، فممكن انه البنوك تقوم تسوي نفس الشيء المسلمين. صحيح. زين صار شنو انواع المورجج الحلال؟ لان هو بكم نوع؟ المورجج الحلال بثلاث انواع: الاجاره، مشاركه، ومربحه. مرابحه. الإجارة أكو هواية تفاصيل بيها، بس هي مثل إحنا يعني عندنا بكندا rent to own أو فد شيء similar to it، بس rent to own هي مثل إنه أنت تسكن بالبيت وأبو البيت تحط داون بيمنت معينة للبيت، وتقوم كل شهر تدفع الأبو البيت فد رقم معين، تحس نفسك كأنما قاعد بإيجار. يعني شلون العقد مثلا مدة 3 سنوات مدة 4 سنوات أنت تسدد البيت وتدفع له إيجار كل شهر، إلما توصل رقم معين تسدد البيت الرقم كليته يعني مال البيت. طبعا هذا الشيء أنا أشوف مو كل أهل البيوت يقبلون به. شوفي هو الإجارة يعني تخيل شلون كنا ما هنا عندنا بكندا الليس مال السيارات، أشوفه كلش قريب على الليس مال السيارات، لأنه من تأخذ بالضبط يعني أنت قاعد حطيت داون بيمنت مثلا خلينا نقول 20%، والبنك الإسلامي حط 80% أو المورجج الحلال كان 80%، فأنت تبقى تدفع رقم أقل من الرقم الطبيعي. يعني شلون نسوي الليس مال السيارة؟ بالليس السيارة أنت راح تدفعين أقل بالليس من ما تسوين فاينانس ملك للسيارة، فالليس حيكون أقل. يعني بالمورجج الطبيعي يسموه شلون فائدة فقط interest only loan، فيعني أنت تدفع رقم أقل، هذا الرقم هو ما راح يروح اتجاه القرض مال البيت، مجرد راح يروح كإيجار للمالك أو للشخص اللي انطاك هذا اللون للبنك. فأنت مجرد قاعد تدفع إيجار كشخص ساكن البيت، والداون بيمنت مالتك 20% هي مخزونة عند البنك، أنت تملك 20% من البيت هيك يعني. بس أنت بهاي الفترة ما توفي الدين، مجرد قاعد تدفع إيجار، وطبعا تكون بها مدة محددة. يعني شلون ليس السيارات مثلا 36 شهر أو 60 شهر، فأنت مثلا ممكن بعد 60 شهر 5 سنين أو 3 سنين راح يصير عندك الأوبشن، هل تشتري البيت، هل عندك الفلوس إنه تشتري البيت الفرق، أو ما عندك تقول خلاص أنا راح أترك هذا البيت وأطلع من عنده ومجرد دفعت إيجار وتبيع حصتك، يعني 20% تملكها أنت من هذا البيت،
تبيعها، ممكن تبيعها بربح، ممكن تصعد قيمة العقار هماتين وتربح تستفاد. زين شلون يبيعها؟ يعني قصدك انه يبيع البروبرتي كليتها؟ البروبرتي كلها تنباع، صاحب الساكن بالبيت يبيع حصته 20%، والبنك يستلم حصته 80% هماتين من البيت. اوكي يجي. اوكي، يعني انت قصدك انه هي راح تصير بين المشتري وبين البنك. اوكي، انا عبالي راح تكون بين المشتري وبين ابو البيت، لانه هي رنت تو اون، هي بين المشتري وبين ابو البيت. مو هي هاي رنت تو اون صحيح، بس رنت تو اون انه تقعد بالبيت يعني ممكن 100 سنه، ممكن 150 سنه، الما واحد يتوفى يعني بقى يدفع كل شهر ايجار لابو البيت، بس يعتبر هذا البيت هو بيتك، بس انت دا تدفع مثل ايجار مدى الحياه. بالضبط. ليش تعتبر يعني ممكن ليش يكون مورجج الحلال وبيه ايجابيات؟ لانه بيه نوعيات هماتين، يعني نوعيات انه تمشي مع الشريعه الاسلاميه، واكو ناس راح تستفاد من هذا الشيء. يعني انت مو كما تدفعين بس فائده وتتورطين، او يعني هواي بيه تفاصيل يعني، بس هو هاي نوعيته هيجي. وهم يفيد المستثمرين. المستثمر ممكن اللي يريد مثلا ناوي يشتري بيت سنتين، يسوي فلوب، يشتري يصلحه ويبيعه، ممكن يسوي عقد سنتين، يحط داون بيمنت مقدمه وما يدفع مورجج كبير كلش، لانه النوعيات الثانيه راح تشوفون الدفعات الشهريه تكون اعلى بيها. هذا من اقل الدفعات الشهريه اللي حتكون هي بهذا، لان انت ما تدفع بس ايجار، ما قاعد تدفع حتى تسد البيت. فالمستثمر اللي مشتري مده سنه سنتين حيشتري يصلح البيت يبيعه ويطلع من الموضوع. زين عندي سؤال، الايجار منو اللي يحدده؟ منو يحدد الرقم مال الايجار؟ هي هاي الامور اللي راح يكون يعني اتفاقات طبعا بها. ليش هم اللي يناقشون الموضوع؟ بين يعني البنك سياسات تختلف، كل بنك سياسته. يعني هل ماركت رنت اللي شو اسمه الماركت العادي يعني مال رنت ايش قد يتاجر، او ممكن اتفاق، اللي هو اقل، او ممكن اتفاق بيناتهم مثلا حسب انه هو ايش قد حاط داون بيمنت وايش قد بعد حتى مثلا يسدد البيت، او ايش قد حتى يسدد الفائده، وحسب الترم مالته. مثلا كل ما يطول الترم كل ما الدفعات تقل، كل ما الترم يصير اقل كل ما الدفعات انا اشوفه نفس ليس السياره. ليس السيارات بالضبط هماتين كلش قريب من هذا الشيء. متاجرين سياره هسه مثلا ليس ضد الفاينانسنج اللي هو الشراء بس بالاقساط. اذا فاينانسنج 200، الليس عاده يكون مثلا 150. ليش؟ لان الليس انت يعني ما مالك السياره، وعندك بنهايه العقد خيار هل انه انت تاخذيها لو تعوفيها. هذا هو الشيء الحلو يعني. النوع الثاني هو المشاركه. المشاركة هماتين بين المشتري الأونر مال البيت وبين أبو البنك. مثلا تريد أنت تحط داون بيمنت على البيت مثلا 20-50%، البنك راح يحط مقابلك هماتين. مثلا خلينا نقول أنت حطيت 50%، البنك راح يحط 50%، بس الأونر شيب الملكية مال البيت راح تكون بين الاثنين. يعني أنت مو الأونر الوحيد مال البيت، لا، البنك هو أونر وياك بالبيت. وهو حاليا اللي دا يصير هو هيجي. يعني حتى البنوك، يعني حتى المورجج العادي هسه صح انت الاونر مال البيت، بس بنفس الوقت مثلا اذا حاطين 10% المبلغ الكامل كليته من البنك، بس واحد يعتبر انه فعليا البيت مو ملكك، البيت ملك بينك وبين البنك. بس هاي وشوف، هو هذا هنا هسه راح تطلع ميزه المورجج الحلال عن المورجج الحرام. المورجج الحرام اللي هو شنو يعني؟ اللي مو هو مو مورجج حرام، بس يعني هو حرام. هو حرام بالنسبه هو حرام لانه بيه فائده بالنسبه للشريعه الاسلاميه. الشريعه الاسلاميه ومورجج حرام يعتبر بيه فائده، الفائده ربويه، هاي منتهي من عندها نهائيا. بس الفرق شنو هسه هنا حلو؟ هسه قلتي انه المورجج العادي هو كانما هماتين، يعني مورجج عادي خلاص، المورجج عادي والناس عايشه وقاعده تدفع، البنك هو هم شريك وياك، بس البنك مو شريك. إذا صارت نزول بسعر العقارات والبيت اشتريتيه 500 صار سعره 300، البنك حيخسر وياك؟ حاليا المورجج الهسه أكيد لا. البنك ما يخسر دولار واحد. البنك شو يسوي؟ راح يقول لك أوكي أنت مطلوبة 500,000، انطين 500، ما تقدر تطيها، يحط البيت مزاد ويطردش من البيت، يطرد الشخص من البيت يحطه مزاد، وإذا ما جاب سعره يبقى يلحق الدين على اسمه. طبعا. يعني هجمان بيوت احنا يعني مثل ما نقول لك البنك يقول لك هاي مو مشكلتك، هاي مو مشكلتي، هاي مشكلتك، انا فلوسي اريدها. بالضبط. يعني البيت اذا قيمته نزلت انا اريد مالتي 300. بالضبط. 300 اللي حطيتها رجع لي اياها، حتى لو البيت احترق they don't care، يعني لازم ترجعوا لهم فلوسهم. بالضبط. ومشاكل هماتين شنو مثلا؟ انت عندك هذا البيت مثلا يعني سوري، البيت مثلا يعني تدفعين ايجار، تدفعين مورجج، تمام؟ زين صارت صعود بالفائده،
ممكن مثل ما نشوف هسه احنا بالضبط، اللي يدفع 2000 قام يدفع 4، اللي يدفع 3 قام يدفع 5. صح. يعني هذا همات هجمان بيوت. فهي سبحان الله يعني المورجج الحلال عباره عن حل لهجمان البيوت. حتى واحد ما يتورط. لا تشوفون كميه الناس اللي نعرفها والكوستمريه اللي عندنا اللي تورطوا ومضطرين يبيعون بيتهم بخساره حاليا حتى بس يخلصون من الكارثه اللي هم بيها. لانه شخص حاسب حساباته يقول لك اني مورججي 2000، حاسب حساباته يقول لك انا اتحملها سهله هاي 2000، هناك المورجج مالته صار 3.5. تخيل شو يسوي يعني؟ طبعا هاي اكثر شيء الموضوع هذا يخص الناس اللي مشترين خلينا نقول بوقت متاخر، يعني قبل سنتين قبل 3 سنوات. الناس اللي مشتريه قبل 10 سنوات اللي هسه مثلا دفعتها 600، اذا صارت الدفعه 1000 مو فد فرق يعني، يعني تقدر تدبر الامور. بس الناس اللي اشترت قبل، يعني هاي قبل 10 سنوات كانت الاسعار يعني هسه اذا بيت ب 600 كان قبل البيت ب 200 او 300. فيعني المورجج مالتك يعني تقدر تشيله منا. بس هي التغيير هو تغيير. بس التغيير هو تغيير، اي نو راح تدفع ضعف. بس الناس اللي اشترت قبل 10 سنين هي اولموست مثل ما نقول تقدر تتحملها حاليا، تقدر تتحملها. ومثل ما نقول واحد اوريدي دافع هوايه يعني جزء باقي مبلغ قليل. بس الناس اللي مشتريه قبل 5 سنين 3 سنوات سنتين قبل سنه دول وضعهم شويه كلش حرج. يعني قبل سنه سنتين يعني ذولا أكثر الناس اللي يخابرونا أو من نلتقي بشخص معين هم أكثر الناس اللي يعانون من هذا الموضوع. لأنه اللي اشترى فعلا يعني اللي يدفع 2000 هسه يدفع 3500. صحيح. زين المورجج الحلال شلون راح يحل هذا الموضوع؟ راح يحله لأنه هو حيكون هذا المرابحة، لا سوري هذا المشاركة، وتحكي عن مشاركة. المشاركة اللي هو عبارة عن شريك ويا البنك، طبيت ويا شركاء. اولا اللي يعني ما راح تتغير الدفعات، ما راح تصعد، ممكن تقل بس ممكن ما تصعد. حطيت خلينا نقول حطيت انت مثلا 20% والبنك حط 80%، وهاي الفتره خلينا نقول مثلا على مده 20 سنه خلينا نقول انت قاعد تشتري حصه البنك. يعني قاعد كل شهر كل دولار تدفعه انت يروح الى ال 80% اللي يملكها البنك حتى يتوفى البيت وتشتري ملكيه البنك. زائدا اكو فرق، يعني هسه حيقول اوكي زين اذا انا خلص الفتره كلها وقدرت بس ادفع للبنك حصته 80%، زين البنك شنو ربحه؟ هل معقول البنك يعطيني فلوس ببلاش؟ بس البنك هو ما عطى فلوس ببلاش، اكو ربح بالموضوع. الربح شلون راح يصير؟ يعني خلينا نقول هسه حتى ابسط الموضوع، خلينا نقول انا وساره اشترينا بيت، انا دفعت 80% وساره انت دفعتي 20%. بس ساره قالت احنا خلينا نقول كاستثمار البيت ممكن اجره، بس ساره قالت لا انا ما اريد اجر، بدي اقعد بهذا البيت هاني. حقولها اوكي تي مشكله قعدي بالبيت بس انا دفعي لي حقي، دفعي لي ايجار. فساره راح تدفع لي ايجار، ممكن تدفع لي حصتي حتى تشتري البيت من عندي هماتين. فهي بالضبط هاي المشاركه، يعني تشارك البنك وتشارك المشتري. المشتري راح يقعد بالبيت، راح يستغل البيت بهاي الفتره، فراح يدفع ايجار للبنك اللندر، وبنفس الوقت راح يدفع حصة اللندر شوي شوية تتقسم على 25 أو 30 سنة حسب القواعد. زين خلينا نقول مثلا أنا قاعدة بالبيت ودا أدفع لك كل شهر، صارت مدة 20-25 سنة أنا دفعت لك المبلغ كليته. أنت شنو استفادتك بعد 20 سنة؟ أنت شنو الاستفادة مالتك من المبلغ اللي قصدته خلال أو طبيت وياي شراكة بالبيت؟ الإيجار. أنت قاعد تدفعي لي إيجار وياها، مو بس الدين مالتي، تدفعي لي الدين مالتي زائدا إيجار وياه. يعني ايش قد الدفعة تصير تقريبا بالشهر؟ هي هاي هنا الدفعة تصير شوية عالية، بس بنفس الوقت يعني هي عالية اوكي، بس مو تهم بالمورجج طبيعي عندك فائدة. يعني هسه ارقام مو عالية الدفعات اللي يدفع 3.5. اوكي يعني قصدك انه من انا دا ادفع لك جزء من مثلا نقول خلينا نقول 50% من هذا الرقم انا دا ادفعه حتى اخذ يعني حتى ادفع لك حتى اشتري الملكية مالتك وتصير الي كليتها بعد 20 سنة. حصتي بالضبط. النص الثاني هذا دي يروح الك. النص الثاني دا يروح عليك كايجار. طبعا هي مو شرط تكون 50-50، هي ارقام تكون نسبيه يعني اكيد يعني بعد اتفاقات ما حد حكي بيها ايجارات المنطقه، حسب البيت ايش قد ايجاره ممكن يصير، وحسب المده مال القرض، يعني تختلف الارقام يعني كليتها حسب هاي الامور يعني. بس زين يعني بهاي الحاله انه البنك ما راح ياخذ من عندك فائده، راح ياخذ من عندك مثلا ذا البيت انت حصلته ب550، راح البيت يطب يعني راح البنك راح يطب وياك بدون فائده، راح يحط 80 انت 10 الماء تدفع تسدده بالضبط 550، بس راح تدفع ايجار. راح ادفع ايجار البنك بالضبط. اوكي
بس هذا الشيء هم زين الصراحة. يعني هو صح يعني 550 ماخذ البيت، بس هنا يعني ورا ما صعدت الفائدة اكو ناس اذا كان ما عندكم مثلا الامورتايزيشن خلال يعني تسددون البيت خلال 25 سنة او 30 سنة، سووها هسه مدة 70 سنة 75 سنة 80 سنة يلا سدد البيت، يعني وكأنما الفائدة unlimited ما لها اي نهاية. بالضبط. هو سد يسمعنا حيقول اوكي زين شو الفرق؟ هو ذاك دا يدفع ايجار بس البنك دا ياخذ فائدة المورجج العادي، بس اكو فرق. هاي ثابتة. الصدمة اللي تجيك انت انه بيتك من يسدد خلال 30 سنة الى 75 سنة، الصدمة راح تجيك وكمية الفائدة اللي راح تدفعها يعني فد شيء مرعب صراحة. يعني واحد ممكن يصفن يقول لي انا ما يعني بالبنك الطبيعي بالمورجج الطبيعي يعني يقول انا ما متفق وياكم هيك بالضبط، بس انت اصلا ما رايدين رايك، لانه هم مسوين كل شيء اللي يعجبهم. لا رايدين رايك ولا رايدين اي شيء، مجرد يجيك ابديت مجرد الابديت خلص الريت صار هالقد. اكو ناس حتقول اوكي زين انا اسوي الريت ثابت اذا هو موضوع بس الفرق اسوي الريت ثابت. اقول لك لا، لانه البنوك تنطي الريت يعني نادرا ما تلقى اكثر من 5 سنين، يعني نادرا ما تلقى ريت اكثر من 5 سنين. عاده الريت اذا ريت ثابته 5 سنوات، ورا 5 سنوات ايش راح يصير؟ هسه اكو وايد ناس مشتري بيوت قبل 7 سنوات و8، وهسه الريت راح يجي عليهم رينيول مالتهم على الريت الجديد، ودا يفكرون يبيعون بيتهم بسبب هذا الشيء. يعني بدنا نحكي شخصيا نعرف هاي الاشخاص، يعني مو انه بس حكي عشوائي. الحلال انت من اول ما تشتري البيت خلينا نقول الترم مالتك 35 سنه انت قاعده تدفع ايجار صح. واحد يقول مثلا يقول انا اوريدي دا ادفع فائده، اوكي انت تدفع فائده بس مده 25 سنه هذا الرقم راح يبقى ثابت عليك. انت من تشتري البيت راح تحسب حساب انه انا هاي دفعتي الشهريه هذه للبيت وهاي للايجار مده 35 سنه خلاص يوردان. ما عندك خطوره انه صعدت الفائده نزلت الفائده زادت علي الدفعات نزلت علي، يعني ما راح تطبون بهاي مثل ما نقول التغييرات اللي تصير بالماركت والتغييرات تصير بالفائده، لانه انتم عندكم اتفاقيه من البدايه انه خلص انا لازم احسب حسابي هذا الرقم هو يدفع كل شهر. فشيء بيس اوف مايند يعني راحه للبال، يعني بالضبط راحه للبال وما بي ظلم. يعني هذا يعني رايي الموضوع، يعني انه ما بي ظلم. انت من البدايه اللي يعني شلون يقولون اللي بدايته اخره نور يصير، يعني بدايته كل شيء بديتيلز تفاصيل متفقين عليها كل شيء مبين من بدايته الى نهايته ما صار مشاكل، كل شيء مكتوب متفق عليه. النوعيه الاخيره من المورجج الحلال احكي لنا عليها سيف. النوعيه الاخيره هي المرابحه اعذرونا شوي ترى موضوع جديد يعني فسقلنا موضوع جديد، والصراحه يعني شركاتنا ما قاعد تحكي عليه لانه يعني ما يخصهم، يعني هو يخص المسلمين بس بعده مو عام. يعني عاده هسه من يصير شويه صعود بالفائده ونزول بالفائده الشركات كلياتها تقوم تسوي ميتينجز وتريننج واجتماعات واكو قرار جديد راح ينزل وفائده هيك، وحتى اقرا يخص ريل استيت او يخص البيوت بصوره عامه يسوون على بس هيك موضوع ما يهمهم كلش، يعني انه هم مو لازم يعني نسوي احنا البحث الخاص بينا، يعني فاحنا سوينا بحث واكو هواي ناس لانه احنا يعني الكوميونتي مالتنا يعني ونعرف هواي ناس داخلين بهذا الموضوع ويتمنون انه يصير رأي عام، فحبينا انه نحكي بالتفاصيل بيه حتى الكل يصير عنده فكره عن هذا الموضوع. بالضبط. قلنا الاول كان هو ايجار، والثاني هو كان المشاركه، وهسه بدنا نحكي عليه هو المرابحه. المرابحه هو عباره عن انه شفت بيت 500 قلت اوكي، قلت رحت للبنك قلت له هذا البيت عجبني يعني، فالبنك راسا يحط المارك اب مالته يحط الربح، يعني هو 500 يقول لك انا راح اشتري البيت ب 500 وادفع وانت بس انت تسدد لي اياه 600 مثلا. البنك مباشره حط الربح مالته فوق سعر البيت وطاق لك الدفعات مالتك هالقد والمواتك ارقام هالقد ومدتها هالقد وكل شيء يكون ثابت لما يتوفى البيت. هاي باختصار. اعتقد المرابحه هي تصير مثل انه يعني ما يفيدون الناس اللي مستثمرين واللي يسوون فليبس اللي يدون يبيعون على السريع. المرابحه هو اللونج تيرم اللي الناس اللي تشتري البيت وتطول بيه 10 سنين 15 سنه يلا توفيه وبعدين تبيعه، بحيث من تبيعه لانه انت حسب حساب راح تاخذ البيت اوريدي راح تدفع فوقه 100,000 عن السوق، which is الفائده اللي انت راح تدفعها حتى لو اخذتها بالمورجج العادي. بس المورجج العادي دي ياخذوها من عندك كل شهر بس بينما ويصعدوها عليك وينزلوها عليك والترم مالتك يطول على ما تسدد البيت. المرابحه انت راح تدفعها مقدما
من تشتري البيت، بس انت بالك صافي الدفعات مالتك الشهريه كلها نفس الشيء مده 30 25 سنه لما تسدد البيت. بس واحد لازم يحط بباله انه اني اخذت البيت مالتي 100,000 فوق السوق. يعني اذا مثلا البيت اخذته ب500، بعد سنه الاسعار صعدت والبيت قام يسوى 600، فعليا قام يسوى 600، من راح تبيع البيت ب600؟ راح تكون ما محقق ارباح، لانه انت ماخذه ب600. صحيح. عرفت شلون؟ بس انا اشوف هاي الشغله للناس اللي تفكر تبيع البيت بعد 5 سنين 10 سنين، او بتبيع من توفيه، او تبيع من توفيه من السد الدين مالته يعني. بالضبط. وطبعا وللناس اللي تريد تريح بالها. بالضبط. وطبعا يعني كل هاي الاشياء هي مجرد حاليا نقاشات، وهاي الرأي العام مالتها شلون. فمن تجي ان افكت من يصير موضوع قانون وحقيقي، راح نقدر نعطيكم تفاصيل اكثر ودقيق. الموضوع حيكون انه نحكي على كل شغله تكون 100% شنو تفاصيلها. فهاي هي مجرد يعني الفكره العامه انه شنو الفروقات بيناتهم وشنو الفروقات بين كل وحده. بس مهما يكون هي يعني المورجج الحلال يعني مثل ما يقول بي بيس اوف مايند، راحه للبال، تعرف كل شيء، تعرف دفعاتك، تعرف الى متى راح توفي البيت. مو على غفله تدفع عبالك انت 20 سنه وتدفع عليك تطلع 70 سنه لو 100 سنه. والله العظيم قد اكو ناس عبالكم بدنا الشاقه، اكو ناس هسه مسمعنا عبالهم حكينا بدنا الشاقه، بس والله العظيم اكو ناس نعرفهم يعني اجى مورجج على اساس 30 سنه هسه يقرا 102 سنه. يعني شنو انت 102 سنه ايش قد عمرك يعني شنو سلحفات احنا؟ يعني واحد يموت وما يسدد البيت. لا ابو ال20 صار 70 سنه و75 سنه و60 سنه، يعني ارقام خياليه. شوف يعني انا برايي من ناحيه النوعين، يعني المورجج الطبيعي النورمال اللي هو هسه موجود، ومن ناحيه المورجج الحلال اللي ممكن راح يصير بالمستقبل. انا اعتقد اثنيناتهن اللي حسب واحد هو شنو يفضل، وحسب واحد انه شنو المايند سيت مالته، انه يفضل هذا لو بالمستقبل راح يقوم يفضل هذا. لكن وايد ناس يعني مو شرط يكونوا مسلمين راح يقولون هو يفضلون انه راحه البال وهو المورجج الحلال، بس اثنيناتهن راح تبال بيهن اكثر من الايجار الصراحه. يعني لانه هسه اكو ناس انا هوايه اعرفهم مستاجرين اللي كانوا اصدقاء، اللي كانوا كلاينت عندنا يجون، يعني احنا ناجرهم ونساعدهم. مدى يشترون بيت يقولون انه احنا ما نشتري بيت لانه حرام ندفع الفائده مالته، بس كل سنه يتبهذلون. او حتى مو شرط تكون كل سنه، ممكن كل 6 شهور وابو البيت يطلعهم السبب معين، روحوا شيلوا غراضكم وعلى ما يلقون بيت يراد لهم معلومات كليتها مالتهم، ويعني يدورون بيت هم. يعني اكو ناس تدور بيت على سنقة 10، يعني تقول لك اني قاعد ببيت اريد احس اعتبره مثل بيتي، فانا اريد بيتي يكون بيرفكت، يعني اريد ارتاح. قاعد بايجار بس نفس الوقت ارتاح، فيقعدون ببيوت غاليه 4000 5000 ياجروها، يحس واحد نفسه قاعد حتى يحسون نفسهم قاعدين ببيتهم. يقول لك انا اقلها ما اشتري بيت بس اقعد ببيت مرتب، بيت حلو. بس حرامات يعني 4000 5000 يعني تقدر تشتري بيت سعره مليون وتدفع هاي الدفعات. بالضبط. مو بس هيك هماتين، هذول الناس تحكي عليهم صار لهم تقريبا يجوز 10 سنين او 5 سنين قاعدين بس ايجارات، بينما هم 10 سنين لو مشترين بيت، البيت كان سعره 100,000 هنا بونزر. طبعا يعني 100,000 عشان تشتري احسن بيت، 100,000 50 حتى ب50,000 كانت بيوت قبل 10 سنين. طبعا هسه حاليا ارخص يعني كلش البيت التعبان تلقاه يجوز ب 300,000. صحيح. هذا لقيت بيت ب 300 اصلا. صحيح. فيعني هم خساره. يعني اذا تحسبيها البيت ابو ال100 كان هسه قام يسوى له يجوز 800، فيعني هم خساره كلش كبيره. اكو هوايه ناس مو بس البهذله والايجار، بس البهذله بالفلوس الماديه هم اللي خسروها. شيء اكيد، شيء 4000 5000 كل شهر تطلع، يعني تروح لابو البيت، يعني تدفع المورجج مال ابو البيت بيسكلي. وحرامات انت متبهذلين كل 6 شهور او كل سنه يعني احنا ما نريد ننظم مثل ما نقول فتوى ونقول انه لا تاجرون واشتروا، لا، هذا موضوع شخصي كلش، وكل من مثل ما نقول هو وربه يعني. بس يعني هوايه ناس يقولون، انا اعرف هوايه ناس مسلمين يعني يشترون، يقول لك مثلا انا اول بيت اشتري فقط هي اكو بيها فتوى انه اول بيت حلال انه البيت الضروره. بيت اول الضرورة. بيت اذا انت مضطر، مو انت عندك قاعد ويا اهلك وبعدك صغير لا تشتري بيت بالضروره، انه انت محتاج. اذا مت هاي راح تاجر، ممكن عندك اطفال هوايه، اهل البيت اهل البيوت ما يقبلوك اذا عندك هوايه اطفال، يعني هاي ضروره تعتبر يعني. بس كل من اكو ناس اشترت، اكو ناس تقول لا خلاص اكو ناس اشترت، اكو ناس تشتري بيوت ثانيه وثالثه واستثمار.
واكو ناس يعني بقت قاعده ايجار. فهو ان شاء الله يعني احنا السيستم هنا مال كندا يجبرك تسوي هيك شيء بس الصراحه. ان شاء الله حتى هسه بالدول العربيه يعني انه دا يصير نفس الشيء، هم دا يصير قروض ودا يصير فوائد. فان شاء الله انه يعني ما نكون ماكو حد بينا دا يرتكب ذنب، وان شاء الله ان الله غفور رحيم يعني. وان شاء الله نكون احنا نمشي على وان الطريق شاء الله الصحيح، ان شاء الله الكل يكون يمشي وان على شاء الطريق الله هذا الصحيح. المورجج هم يصير مهما يكون، يعني هو راح يشيل عبء عن الناس، عبء يكون نفسي. يمكن اذا شخص ما مرتاح المورجج الحالي هو اللي عنده، حتى اللي عنده بيت ترى يقدر يسوي ريفاينانس. عنده مورجج حاليا عادي بفائده، يسوي ريفاينانس يحول الى مورجج اسلامي، مورجج حلال. فيعني يكون نفسيا مرتاح. واللي ما مشتري همات ان شاء الله الله يريح باله ويشتري بيت. وبالنهايه يعني يا رب العالمين يقول لهم بالقران يعني موضوع هو يعني هو الموضوع الصراحه خطر، كلش ماكو اي احد يقدر يفتي بيه. الموضوع الصراحه كلش معقد، وما حد يقدر يقول لك هذا الصح وهذا الغلط. ما حد يعرف شنو الصح وما حد يعرف شنو الغلط، لانه القبل يعني ناس عايشين بزمن وهسه زمن. فما نريد نفتي وما نريد واحد يقول اي صح، لما حد يقول واحد اي حرام يعني. فان شاء الله يعني انه ان شاء الله هذا الموضوع يصير ويريح البال ان شاء الله. كليرنج يعني يشيل الموضوع هذا الجراي. يعني عاده مرات واحد من الاشياء مثلا لا هي هيك ولا هيك، فيقول اختاري الامن. شنو هو الامن الك؟ شنو هي لا هي حلال ولا حرام، اختار الحلال. وانا متاكده ان شاء الله يعني هذا انا المورجج متاكده هذا المورجج بس يصير، لانه هسه حتى اكو هوايه يعني ناس كنديين دا يحجون بيه، ناس هنود دا يحجون بيه. فانا متاكده بس يصير مو بس مسلمين يعني، راح بالعكس راح يشوف هذا القرار هوايه مقابله او قبول من غير ديانات ومن غير خاصه بعد اللي صار جنسيات، هسه من غير جنسيات. وخاصه الصعود يعني الإفادة اللي صارت. هذا الشيء بيرفكت تايمينج. الوقت اللي علنوا به الصراحه بيرفكت تايمينج يعني وكانما سووا تسويق عليه هذا الوقت، انه بالضبط. الناس عرفت شنو قيمه انه المورجج يكون حلال ضمن الشريعه الاسلاميه. صحيح. ونحكي شوي على ما نطول عليكم، بس يعني الماركت ولا يزال بالصعود في وينزر اونتاريو. بالشهر اللي فات انباع حوالي 401 بيت انباع، اكثر من الشهر اللي قبله. الشهر اللي قبله كانت 326 بيت، يعني حوالي 75 و 77 بيت اكثر انباعا. والافرج هوم برايس شويه صار بيه نزول عن الشهر الثاني. الشهر الثاني كان 576 صار 563، يعني شيء $10,000 نزول. وذاتس ات يعني. هذا الصعود والنزول هذا الشيء يعني يعتبر قوي هاي السنه. الصعود والنزول هذا الشيء كلش بسيط يعني. مو فد فرق بين هذا الشهر وبين الشهر اللي فات. جزء الشهر اللي فات يصير صعود بسيط، فهي هيك بس على امتداد السنه كلها. يعني انا اعتقد هاي السنه راح تكون بصعود ان شاء الله. هاي السنه على الاقل تكون بصعود. طبعا ترى ماركت هاي شغله كلش مهمه واحد لازم يعرفها، انه ماركت وينزر يختلف عن ماركت ميسيساغا. يعني صحيح هو سوق العقارات بالعالم كله يتحرك بطريقه مشابهه، بس يعني اكون مثلا ميسيساغا عندك المتوسط اسعار البيوت كلها فوق المليون وربع، هيك ارقام. بس هنا بوينزر متوسط الاسعار 550 560. فيعني ماكو عندك مساحه للنزول، يعني هي اوريدي رخيصه مو مثل المكانات الثانيه، بينما المساحه للصعود هي تكون اكثر. فاذا نشوفه هوايه الناس قاعد تنجذب الوينزر حاليا بسبب اسعار السكن واسعار كل شيء بوينزر هنا حاليا. اي طبعا. وانا اعتقد الفائده هماتين، الفائده خلال الشهرين اللي فاتت ثبوت. يعني خلال اسبوعين قبل اسبوعين هماتين بنك اوف كندا اعلن انه الفائده راح تبقى ثابته، وهذا الشيء دا يطبب هوايه ناس للماركت، وهوايه ناس دا تفكر انه خاصه احنا على بدايه الصيف خلينا نقول هوايه ناس دا تفكر تعلن بيتها للبيع، لانه اللي تريد تبيع طبعا، لانه هذا الوقت هو الوقت بيرفكت وهوايه ناس تنتظره. اكو ناس من الصيف مال العام تنتظر هاي السنه على مود الثبات مال الفائده وعلى مود الصيف جاي. فبيرفكت تايمينج انه واحد يعني يعرض البيت مالته وهواي ناس تجي تشوفه. والمشتريات بنفس الوقت ثبات الفائده هو اللي يخليهم يطبون ويروحون يشوفون بيوت. فدا تصير حركه 100% الحركه عن العام، فد فرق كلش شاسع. فان شاء الله خير. خلي نشوف شنو يصير السنة الجاية. واللي وصل إلى نهاية هذا الفيديو قولوا لنا بالتعليقات إذا عندكم أي أسئلة عن الموضوع. إحنا البحث مالتنا مستمر عن هذا الموضوع. إذا عندكم أي سؤال اسألونا وإن شاء الله نقدر نجاوبكم. وإذا أكو أي شيء جديد إحنا راح نطلع ونقول لكم. راح نطلع نسوي فيديو ثاني، بس انطونا أفكار هماتين إذا ممكن الناس عندها خبرة بهذا المجال. شنو إحنا اللي غلطنا من حكيناه وشنو اللي حكيناه صحيح، قولوا لنا بالتعليقات. راح نتعلم من عندكم وتعلموا من عندنا. لأن الناس اللي تشوفنا المورجج ايجنتس اللي يشوفونه أكيد عندهم فكرة عن المورجج الحلال،
فإذا عندكم أي يعني تفاصيل يعني بعد إضافة اللي حكيناه انطونا رأيكم بالتعليقات. وإن شاء الله نشوفكم الفيديو الجاي. نشوفكم وإذا تريدون تشوفون فيديوهات أكثر طبعا دوس الرابط هنا أو هنا. نشوفكم الفيديو الجاي. مع السلامة. مع السلامة.